سعد الله اوقاتكم متابعينا. جهزت توفر ويانا موديل السنديان وهاي الاطلاله الحلوة والشكل الجديد. راح يكون طول الكنتور 3 امتار ونص بارتفاع متر 275 مع التاج. زاوية الملابس بارتفاع الكنتور ايضا وبعمق الكنتور. الداخل كله راح يكون صاج طبيعي، جودة الاصباغ مثل ما واضحة عندكم بهذا الشكل. هذا الداخل كله يكون صاج طبيعي، فرش وقبق بلوك سنديان، نرمادة شريطية على طول الباب. راح يكون ملحقين بيبان، ملحقين بيبان، بيبان وسط تحتوي على مراية قيافة واسفلهن مجر. كل الغرفة راح تكون مرتفعة من الأرض بهذا الشكل. متانة الأبواب طبعا ما نسولف بيها، راح يكون الضمان بهذا الموديل 5 سنوات. زاوية الملابس راح تكون بيبان على 2 ومجر، القواطع الداخلية راح تكون حسب رغبتكم. ميز المراية بيبان على 2 وثلاث جرارات وسطية بهذا الشكل الجميل. الشرباية وكوموديات الشرباية بهذا الشكل. كل الغرفة رجل لوكنز مرتفعة من الأرض. تاج الشرباية العالي والناصي وطار المراية راح يكون زان طبيعي. وهذا ميز البلازما. هالغرفة راح يكون وياها هدية شازلون زائد مراية قيافة. سعر هذا الموديل راح يكون 2,750,000 دينار، شامل اجور الشد والنقل الى جميع محافظات العراق. معمل ومعرض سيف بغداد الجديدة خلف جامعة سامراي.